السلام عليكم ورحمة الله. معكم محمد خليل من قناة بيكام انجينير. اليوم ان شاء الله غادي نقومو بتصحيح ديال التمرين ديال الكالكولاتريس في لونغاز سي، اولا غادي نصاوبو هاد الميني بروجي ديال الكالكولاتريس. قالك سيدي écrire un programme de calculatrice qui calcule l'addition, la soustraction, la multiplication, la division en utilisant un switch. يعني هنا فرض علينا باش نخدمو بسويتش. نجيبو الكود بلوكس ديالنا، نحبس لا فيديو بين ما تيليشارجا، ديرو create a new project console d'application، go next، اختارينا لونغاز سي calculatrice. نكبرو هادشي شوية تيجي باين مزيان. نديرو هكا، جو بونس دابا راه باين مزيان. فاش كتشد لا كالكولاتريس اول حاجه كيطيح في بالك واش غادي تجمع، واش غادي تنقص، واش غادي تزيد، واش غادي تضرب. يعني داكشي علاش نقولو print f choisir l'opération افيكسيي. هذا هو واحد المني، زائد ناقص ضرب والقسمة، دو بوان بوان فيرغول. دابا غنحتاجو واحد الفاريابل دو تيب شار، لانه علاش درنا شار؟ انه يكون كاركتير، يا اما الزائد يا اما الناقص، يا اما الضرب يا اما القسمه. ونجيو هنا ونديرو سكان اف، خوت درنا بورسونتاج، نزيد نكبر شويه، بورسونتاج سي لانه كاركتير، ونديرو ادريس ديال لوبيراسيون بوان فيرغول. ونجيو هنايا ونديكلاري واحد دو فاريابل ا و بي، يعني هما دوك اللي نديرو بهم لوبيراسيون. ونجيو هنا ونديرو برينت اف دوني دو نومبر. بالنسبه هنا واحد القضيه نديكلاريوهم دي ريال حسن، نديرو فلوت، انه ممكن نخدمو بلا فيرغول، ما نديروش لا كالكولاتريس كتحسبها لي زونتي. نجيو هنا ونديرو سكان اف بورسون دي الثانيه، وحده نستوكيوها في لادريس دو ا، وحده في لادريس دو بي. دابا نجيو نديرو سويتش ديالنا على ديك اوبيراسيون. كيس ديال باش تكون عندنا الزائد دو بوان print f pourcentage d plus pourcentage d est égal pourcentage d. نورمالمون نديرو f، نديرو بوان، باش عندنا نديكلارينهم دي. علاش درنا بوان دو اف؟ باش تافيشي ليا دو نومبر ولا دو شيفر من بعد فاصلة. هنا واحد اونتي سلاش ان، اونتي سلاش الاولى هي اونتي سلاش اف الاولى هي ا، اونتي سلاش الثانيه هي بي، الثالثه هي ا بلس بي. هذه لوكا فاش تكون عندنا نديرو هنا بريك، هنا ضروري كنديرو بريك باش منبقاوش كل خطره نكتبو. نديرو كوبي، وهنا غادي نجيو فيما كانت بلس نردوها موان. نرجعو هادي هنا باش تبان بحال اختها. ميم شوز دائما كوبي. هنا في لوكا الا كان عندنا الضرب فيما عندنا موان نردوها الضرب، بريك. في لوكا باش يكون عندنا القسمة، فاش تكون عندنا القسمة هي اللي فيها خصنا نديرو واحد جوج شروط، لا باغ ماشي سي اف
إلا كانت بي تتساوي لنا زيرو، يعني معروف أن القسمة على الزيرو ما كايناش. إلا كانت بي كتساوي لنا زيرو برينت اف اتونسيون division sur 0 سلاش ان. نرجعو للسطر else كوبي ليا هادي، يعني الا ما كانتش بي كتساوي لنا زيرو افيشي ليا هاد لو ميساج هذا، وبريك خلاص ديال هاد اللوكا. وإلا كانت نديرو واحد ديفولت هنايا برينت اف، إلا ما دخلينا شي كاركتير اخر اللي من غير هاد لي زوبيراسيون اللي عندنا، نكتبولو مثلا لوبيراسيون دوموندي ني با ديسپونيبل. كما كتلاحظوا هذا هو لو بروغرام ديالنا. نجيو نديرو له ليكزيكسيون، نشوفو ثاني ما خرجش لينا شي ايرور يحمقنا. هو قال لنا شوازي لوبيراسيون افيكتوي الزائد الناقص الضرب القسمه، نعطيوه الزائد. هو قال لك اونطري ولا دوني دو نومبر، مثلا ندخلو لجوج وخمسة. جوج وخمسة دوني زيرو بلس زيرو تساوي زيرو، يعني شي ايرور درناه. وي هنا هنا بورسونتاج اف ماشي بورسونتاج دي. كما كتلاحظوا إلا عاودنا ليكزيكسيون غيكون البروغرام ديالنا مزيان ما فيه حتى مشكل. نديرو الناقص مثلا، نديرو 6 ناقص 3. كما كتلاحظوا 6 ناقص 3 عطانا 3. نقدروا نديرو واحد البوكل وايل، نديرو ريكالكول، نديرو انت ريكالكولي تساوي لنا واحد مثلا، وندخلو هادشي كله وسط وايل. وايل ريكالكولي ونجيبو هاد العجب كامل وندخلوه وسط الوايل. الا لي ديكلاراسيون نخليهم على برا حتى ما ماشي مشكل، تقريبا عندنا كلشي وسط الوايل يعني ما عندناش مشكل. نزوقو شويه نقادو هادشي باش نبينو بانهم راهم وسط الوايل. نورمالمون هاد كيز خصهم يزيدو شويه باش يبان بانهم وسط سويتش، ولكن ماشي مشكل. كتبقى مسألة ديال لا ليزيبيليتي ديال البروغرام ديالنا وصافي. معليناش ندخلو الكيز ونحولو هاد البريك مع برينت اف باش تبان كل وحدة بديالها. بقاتنا هاد الديفولت هنا برينت اف ديالها دازت شوية، وهذه ديال سويتش بس هذه ديال الوايل نشوفو هي هذيك ديال الوايل معندناش مشكل. ونجيو هنايا لتحت نخرجو من سويتش هنا ونديرو برينت اف voulez-vous faire une autre opération. نعطي واحد الميساج مثلا زيرو بور كيتي الا بغا يخرج من البروغرام. وداكي ونجيو هنا نديرو سكان بورسون دي بورسون دي هذا سون كالكولي. نشوفو البروغرام ديالنا واش درنا فيه شي ايرور نتاكدو. وهذا قال لنا نديرو هنا مثلا بغينا نديرو القسمه دوني دو نومبر، مثلا ندخلو 5 سور 3 1.67. هو قال لي voulez-vous faire une autre opération، ندخلو نابورتو كاين نومبر غادي يعطيني
choisir l'opération donner deux nombres. ما عرفتش علاش ما عطانيش نعاود ندير لو شوا ديال l'opération. نورمالمون خصو يكون يعطيني choisir l'opération. نشوفو نخرجو هاد لي ديكلاراسيون على برا، ربما هما اللي دار لينا هاد المشكل. نخرجو كاع لي ديكلاراسيون، نديرو سيف كونترول اس ونعاودو نافيشيو البروغرام ديالنا. choisir l'opération effectuée. قلنا نديرو القسمة، نديرو شي عدد على زيرو باش نتأكدو جوج على زيرو. attention divisé sur 0. donc voulez-vous faire une autre opération 0.quitter. نديرو مثلا 1. choisir l'opération effectuée. ممكن ديريكت يعطينا دوني دو نومبر. معرفتش هنا كاين شي ايرور. المشكلة معندناش ايرور. القضية ديجا وقعت لي ومعقلتش كيفاش حتى صاوبتها. واخا نعطيو هنا نوت ايكال ا زيرو، واخا نورمالمون بحال بحال مبدلنا والو. شوا برينت اف choisir l'opération effectuée scanf. نورمالمون خصو يتسناني تنعطيه شنو يدير. نعاودو ليه مشكل في لابوكل. مثلا لوبيراسيون مثلا ضرب دوني دو نومبر جو باردون مدرتش الماجيسكيل. مثلا الضرب جوج. نديرو الضرب قلنا نختارو جوج ثلاثة. نورمالمون يعطيني 6 صحيحة ويقولي واش باغي نديرولو واحد، يعني بغيت ندير واحد لوبيراسيون اخرى. لاحظو كيعطيني نفس ليرور. opération demandée n'est pas disponible. il faut faire une autre opération. إلا عطيتو واحد كيوقع نفس المشكل. جوج ثلاثة. إلا عطيتو زيرو غادي يخرج البروغرام عادي. نشوفو نخدموها بدو وايل، ربما ميبقاش عندنا هاد المشكل. دو هادشي كامل ونجيو نديرو ديك وايل. هنا وايل قلنا بوان فيرغول. دو وايل قلنا كتكون فيها بوان فيرغول. نديرو لافيشاج ديالنا. هنا نديرو ضرب 6 في 7 نورمالمون 42 صحيحة. فوليفو فيغ اون اوتر اوبيراسيون نديرو واحد. كما كتلاحظوا نفس المشكل. شوازير لوبيراسيون ايفيكتوي. ما عرفتش علاش نورمالمون الكود ديالنا كله صحيح ما كيعطينا حنا لتحت حتى شي ايرور. واخا نعاودو نقراو الكود ازيرو نشوفو. بالنسبه للكود ديالنا كله صحيح. نورمالمون سكان اف ديما كدير هاد المشاكل. مازال نشوفو حوايج اخرين مازال ما قريناهمش في لي شين د كاركتير. جيتس جيت شار جيت سي جيت شار جيت، يعني ان شاء الله هادوك ما تيكونش فيهم مشاكل. هاد سكان اف ديما فيها مشاكل. سيرتو نديرو واحد القضيه كنت ديجا وقعت في هاد المشكل وكنت قلبت يمكن في جوجل ولقيتها. نجربوها ونيت باش نوريها لكم. هنا غادي نديرو واحد ليسباس ولا دوزيام فوا نشوفو واش تصدق ولا لا. نورمالمون اسباس ولا ديك العوينه. نديرو اختارينا مثلا زائد جوج بليس 5 6 على 7. بغينا نديرو اون اوتر اوبيراسيون. وي مزيان كما كتلاحظوا هي عطاتنا. نديرو الناقص هاد المره
جوج ناقص 6 مثلا نورمالمون ناقص 4. فوليفو كيتي نو نديرو 1. شوازيغ لوبيراسيون 3. لاحظوا بأنني ما عطيتوش وحدة من هادو، عطيتو اوبيراسيون 3 جوج 3. لوبيراسيون دوموندي ني با ديسپونيبل. لاحظتو نورمالمون خصني ندير واحد ليسباس روتور على لين. الا درت زيرو غادي كيدي لنا البروغرام عادي. هنا ما درناش واحد فاش يتافيشا هذا روتور على لين. كما كتلاحظوا مزيان ملي طحنا في هاد المشكل. انا براسي كنت تقريبا نسيت، حتى بقيت كنفكر علاش عاد فكرت. اصلا سكان اف كدير مشاكل نورمالمون. كل تيب عنده كما بغينا نقولوا سكان اف ديالو. نورمالمون سكان اف كنشدو بها لي اغلبيه لي نومبر ما كديرش فيهم مشكل، يكون ريال ولا اونتي ماشي مشكل، كدير فيهم مشاكل. اون فوا كتجي للشين دو كاركتير او لا كاركتير كدير لينا المشكل. مثلا نحيدو هاد كود نخبيوه. لاحظوا واحد القضيه، درنا مثلا بريت اف دوني ان سترينغ مثلا سترينغ اللي هو شين كاركتير، ونجيو هنا ونديرو شار سترينغ كاركتير مثلا شار سترينغ مثلا نعطيوه مثلا 25 لاطاي ديالو. وجينا هنا ودرنا سكان اف عادي نديرو اس. هنا في لي سترينغ ما كنديروش هذيك الاند، نديرو ديريكت سترينغ. لاحظوا الا جينا من بعد بغينا نافيشيو داك سترينغ برينت اف وبغينا نافيشيو داك سترينغ، لاحظوا في هذه الجمله شنو يوقع. غير دوني ان سترينغ مثلا دخلت له محمد، محمد لاحظوا عطاني محمد صحيح. يعني باش تعرفوا المشاكل اللي كديرهم سكان اف. ولاحظوا الا درت محمد خليل يعطيني غير محمد، وصل لي سباس ويحبس. يعني داكشي اللي كان وقع له حتى في الاخر اون فوا كيلحق لي سباس كيحبس. مازال ان شاء الله غادي ندير لكم شي درس صغير على هادشي، ولكن حتى نوصلوا لي شي كاركتير ونوريكم بعض ديال التقنيات والقوالب يعني اللي كنخدموهم مع لغه البرمجه سي، يعني اللي يعني مزيانه وغتفيدكم ان شاء الله. والى هنا كينتهي لا فيديو ديالنا. بالنسبه لي بروجي نقدر نلوحهم لكم تحت لا فيديو اللي بغا يتيليشارجيهم. واخا كنصح انكم تحاولوا تطبقوا هادشي اللي درت احسن من انك تاخذوا واجد. بالنسبه للناس اللي ما كاين شي ناس ما فيهم ما يهرسوا راسهم، تيكون عنده مثلا نفس البروجي وكيبغي ياخذو، المهم فيها باس انا غادي نلوح لكم ان شاء الله البروجي حتى هو. البروجي الاول ديال اورلوج وهذا البروجي الثاني ديال الكالكولاتريس. ودابا ان شاء الله غادي نمشيو نكملوا الدروس ديالنا، غادي نشوفوا لي طابلو. نورمالمون لي طابلو خصنا حتى نشوفوا لي فونكسيون لي بوينتور بزاف ندوزو لي طابلو، ولكن ديك الساعات غادي تلفو كونوا اكيدين ما تشدوش لي طابلو. والله ما نشرح لكم لي طابلو دابا تتشدوهم مزيان، وملي نوصلوا لي بوينتور عاد نخدموا عاوتاني لي طابلو بلي بوينتور، وملي نوصلوا لي ليست شيني نعاود عاوتاني نخدموا لي طابلو بلي ليست شيني، يعني باش تشدوهم مزيان. يعني حتى تفهم شنو هما لي طابلو عاد ندوزو ان شاء الله لشي الاخر. المهم نحبس الفيديو ديالي هنا كما كتشوفوا تقريبا 19 دقيقه. السلام عليكم ورحمه الله.